أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في برنامج واحة المبدعين، حياكم الله واهلا وسهلا. واليوم عندنا شيء ما يشبه شيء وبرنامج واحة المبدعين مع الفنان الكبير فلاح الملقب بزنجيل. فلاح، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله استاذ رائد. وايضا عندنا الحاج في طب الاعشاب ابو كاظم. ابو كاظم، حياك الله. تحياتي. حياك الله عمي، شلونك؟ الله يسلمك عمي. شلونكم، زين؟ يا مية. موش وياك انا، وين المدة؟ حياك الله الحاج ابو كاظم. فلاح، راينا اخر صدى لك في قناة القرية اللي اسمها طلايب فليح. نعم. برنامج يعني جاب صدى واسع، شلون يعني جت الفكرة والتمثيل؟ والله انا رجال عاطل باطل، قاعد في الكويت، جتنا الفكره، سويتها شوي شوي، والحمد لله والشكر نجحت. ماشي، التوفيق من رب العالمين. اي. عمي. والله التوفيق من رب بعد العالمين. عمك. اي. بعد عمك. اي استاذ، إي. وهل يعني ان شاء الله هسه بعد عندي مسرحيات هل أو فد يعني شيء. في العيد المبارك ان شاء الله عندكم ان شاء الله مفاجات للجمهور؟ الحمد لله والشكر ان شاء الله. انتم العراقيين شنو يومية بعد عمك في المجال، يومية عيد المراة، عيد مشيني، وعيد الحب. قضية حجي تصوير وقفه عمي، وقفه وقفه. اقطع اقطع. بس وقفه. بس لا كاميرا تصورون بينا. لا لا، اقطع اقطع. ها استاذ، ارجع او رجعنا وياكم اعزائي المشاهدين في برنامج واحة المبدعين. نعم، فلاح، اخر التطورات في قناة القرية. والله يعني اخر التطورات يعني الحمد لله والشكر، هالجاي امشي بين شوي شوي منا. اما شو يسوي؟ ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. خلينا منا بعد عمك، خلينا منا. انت وش اسمك، رايد ما أدري رايد. حجي. بعد عمك، خلينا نسولف سالفة. اما شنو ماذا كذب على الوادي؟ عمواني شفتوني. اريد انا بعد عمك في المجال مثل فنان. احنا نريد حكمه. فنان كبير. شنو انت مثل منك واحد اسمه زنجيل. زنجيل. لا صبر. زنجيل عمي، الله والديك. عمك طعم مصور، خلينا اسولف وياه. لو ادري ما جيت، لو ادري يعني تضحك علي انا. تضحك عليك، انا بقعدك، انا بكبر شدك. حجي ما يصير حجي، من البرنامج اللي نشوفه. انا بكبر شدك، انا بعد عمك ما يصير شيء حتى نجي بس. هذا الشخص يعني مش ما احترم نفسه، يعني انتم جايبين تضحكون علينا وجايبين. ما يصير. سولف لنا انت عن ابداعاتك في طب الاعشاب. عمي، انا زلمة معروف خير، جايب لي واحد لا هو بنشرشي ولا هو عنقرشي انتم ما منين شفتوني. ولا هو دلال ولا هو لا هو لابس الداشه، تقول واحد بشري. شنو انت عمي؟ ما جاي. عمي، انا مثلت ابوك. جاي. انتم ما تحترمون، انتم ما عندكم شيمه، ما يصير ما يصير، والله ما يصير. مخرجنا، اقطع اقطع. عمي تالمي جبت علي. مخرجنا. ويقول لي ويقول لي. والله شنو، انا حتى عمك من التراب، عمك عيوني ما يشوفون من التراب، انا بس نظارات سود. حجي جاي نصور، جاي نصور حجي بعد. عم الصور ما صار مشكلتك. عجيب. شنو يعني لعبه يا مشهال؟ مخرجنا، كمل واطلع انا. كمل ارجع. اعزائي المشاهدين، طبعا ابداعات وفي طب الاعشاب ابو كاظم. ابو كاظم، سولف لنا عن اخر احداثياتك في طب الاعشاب. عمي، انا ذيك السنة رحنا الهور. نعم. هذا مكان السالفة. نعم. انت بخاف واحد يطقطق عليكم ولا بخير، ما سموه زنجيل. طن. اكو واحد زنجيل، انت زنجيل ومدك من زنجيل. حجي هذا فنان ذاك اليوم. فنان كبير هذا. يا بعد عمك، عقب انتم هاي التسعينات هم صرتوا بالدنيا. ذاك اليوم ذيك السنة هي اثبت لنا فشي، يعني اثبت انت. بعد عمك، خلنا اكمل. كمل. خلنا ناخذ في العقل، اسموه شنو برنامج وما طول التصوير مقطوع. خلنا اسولف لك سالفة. منك تصوير مقطوع يا استاذ. مو انت قليت؟ يا اخي. انا اذا ما اتصل بعد حدا اسجل اقول لك واما. اثبت لنا فشي يعني انت. عمي، ذيك السنة رحنا للبيضه والسوداء، هيك صوب ابو محمد، هيك ذي صوب عبرنا صوب ايران، لقينا جاموسه بين قوسين دوابه، حيوان اسود، حيوان اليف، لقيناه جالع يصيح ماع ماع. جاني ابو الجاموسة قال: عمي، انت مش دكتور؟ قلت له: عمي، خذتك انا. قال: جايبيني من سوق مريدي. خسوني بعد عمك، خسوني ما يصير شيء. تصوير مخرجين والعالم يشوفك. ها بعد عمك، هاي الجاموسة اعطتك روحها، اسم الله على اخوتك ماتت. وقت فدء فدء، وان شاء الله ذبحك فدء. عجلنا. ها بعد عمك. رجع الفنان نصاطي من. ولقيت ولدي جالع بهاي الصفحة، جبت قلبه والكرشه وانا عمك والفشه وانا حطيت. جنبي بينا طن طن طن. هذا عن جاموسه، والجاموسه صحت. عم على كيفك، شنو تكذب هذا؟ انا ما كذب، انا دكتور. عم كذب على كيفك عم، انت زلمة معقل. انت شو مخلص بعد عمك؟ مخلص بلديه، شو تريد عمي؟ هي موش بلديه، مو بعد مش لا بلديه ولا إيه عمي سوالف. ما مخلص. انا زلمة الله طالب موهبة. يعني هذا يتحاسب. وعدنا وياكم اعزائي المشاهدين في برنامج واحة المبدعين. اخر تطورات في الشاب ابو كاظم. عمي كذبنا، هذا فرح جاهل ما صار بالحياة. كذبني. انت مو تقول عندك اثباتات دلالات. انا دكتور قضيت حياتي 35 سنة اخدم العراق. دكتور يلا اعطيني. لا خليت بطي ما عيشته، لا خليت بنادم يموت وحط قلبه. بدنا فشي هسه. كوب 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 مطي. انت مو عندك اثباتات، صار ساعة زامطت وياه. هسه وين الاثباتات مالتك وين؟ عمي عجبك. إيه، نضيف الدليل. عم ما ندفع الدليل. عمي مو ذاك قلت لك انا ما زلنا وهاي السوالف، وانت مو قلت عندي شاهد، جيب الشاهد مالك انت. وين الشاهد مالك؟ يلا جيبه حتى اصدق. طبعا عندنا عده مشتكين مو بس او قلت بالاستوديو جيبوه. اذا انا غلطان افصلكم مربع، افصلكم زين مش بنسوان. ايه تفصلنا. تعال هنا، تعال تعال تعال. الله جاب علينا. تعال. وعليكم السلام. عليكم السلام. عليكم السلام. تحياتي. حياك الله حسين. عليكم السلام. سولف. هذا واحد قفاص. شلون يعني؟ هذا انا اقول لك شلون هو اخوي، احنا عايشين عليه. انا قفاص؟ اي. شو عرفت قفاص؟ جيت وضربت اخوي، انت مطار، انت قفاص. اخوك جاي طريق قلت له حتى ما يحترم يا استاذ فلاح، ما يحترم. قال لي عمي، انا مثابة عمه. انا شفتك ترى. زين. شفت. اخوك من لقيته بالهور وقلبه يجالع. عجي انا. من حطته مال المطي واخوك قام ينهب والحمد لله عاش. عجي انا شفتك بالضبط. هسه اخوك شنو اخوك؟ شنو اخوك؟ مطي ذاك الضار. يطيح على عرض وحضن المطي. لا اضرب عمي، احنا بس بعد انا بعد ماشي ما يضرب هنا وياكم انا. عيب. انا مش قفص انا. وكامل. اخر يوم بكتب. ويا كاميرا خفيه، كاميرا خفيه، كاميرا خفيه. حبيبي حبيبي. طبعا. طبعا هذا البرنامج، تحياتي لكم مشاهدينا الكرام. هذا طبعا حسين المثرياني، وهذا الاخ ضيف ما اعرف فلاح، طبعا قناة جديد اعزائي المشاهدين. وهذا طبعا فلاح الكوميدي الملقب زنجيل. وانا اليوم بسوي شوي فربكه بالكلام بس. شوي شوي. الحمد لله، وان شاء الله تعجبكم هاي الجزمة، وتحياتي لكم، واحنا كاميرا خفيه.